مرحبا. بعد طول انتظار بلش عرض فيلم توم اند جيري الجديد بصالات السينما، وبنفس الوقت عم ينعرض على HBO Max. توم وجيري الثنائي اللي ما في حدا بالعالم تقريبا ما بيحبهم او عنده ذكريات معهم. الابداع بتوم وجيري انه كانوا يضحكونا من قلبنا من دون ما يحكوا ولا كلمه، وطبعا هيدا الشيء سببه ابداع الرسامين والقصه والتحريك والموسيقى. وحتى لو رجعنا لاي حلقه من توم اند جيري 100 مره رح تضل تعطينا نفس الاحساس بالمتعه والسعاده. فينا نقول انه توم اند جيري اكثر انيميشن بالعالم استمتع بمشاهدته كل الاعمار، الكبار والصغار. بعد تقديم 164 عرض بيتنوع بين حلقات تلفزيونيه وافلام قصيره، تحول ثنائي لايقونه عالميه وجزء من ذاكره كل شعوب العالم. ولهيك الكل كان ناطر الفيلم الجديد لتوم اند جيري، واول ما نزل تحول بسرعه البرق لترند عالمي على جوجل وفيسبوك وكل وسائل التواصل الاجتماعي. ولحد هلا حقق الفيلم تقريبا 15 مليون دولار بالبوكس اوفيس. بس يا ترى هل قدروا صناع الفيلم انه يحافظوا على هيدا الارث الفني العظيم؟ انا ريتا خان، وبهيدا الفيديو رح نشوف شو قدم لنا مخرج الفيلم تيم ستوري شي جديد. بس قبل ما نبلش، اذا بعد ما اشتركتوا بالقناه اشتركوا وفعلوا الجرس لتوصلكم الفيديوهات اول باول. أول ما حطت شركة وارنر براذرز تريلر فيلم كلنا تحمسنا وحسينا بالسعادة، خصوصا لما شفنا جيري ببداية التريلر عم يوهم توم إنه صاروا أصدقاء، وما في ثواني حتى يمرق باص ويضرب توم. هون حسينا إنه في مغامرة شيقة ناطرتنا، وكان شعورنا حيادي نوعا ما تجاه فكرة إنه النسخة الجديدة رح تكون نسخة حية بمشاركة ممثلين. كان همنا بس إنه رح نرجع نشوف توم وجيري من جديد. وبصراحة كنت مبسوطة انه نختاروا لتوم وجيري احلى نسخة شكل من نسخهم القديمة. توم وجيري من زمان طلعوا باكثر من نسخة واشكال مختلفة، بس في وحدة كانت هي الاحلى والاهضم، الحمد لله انه اختاروها. حبيت طريقة احياء وارنر براذرز لتوم اند جيري من خلال قصة جديدة ولو ما كانت احلى شيء بالعالم. يعني لعبوا على الحنين او النوستالجيا ببعض لقطات الفيلم. هيك لازم تكون اعادة احياء شخصيات الانيميشن تبع الطفولة من خلال قصة جديدة، مش مثل ما عملت ديزني اللي لما أحيت قصصها القديمة عملت كوبي بيست للقصة الأصلية اللي شفناها نحن وصغار. أوكي، بدك تفرجينا التطور التقني اللي وصلت له أنت كشركة؟ حط الشخصيات اللي بنحبها بسيناريو جديد، ما تعيد نفس القصة القديمة. بالآخر القصة حقوقها إلك، كملها والعب عليها، شو خسران جرب حظك. حضرنا الفيلم وتبين انه مبني باسلوب تقليدي، بدايه تأزم عقده حل، والاحداث بتجري داخل احد الفنادق بمدينه نيويورك، وبتبلش المشاكل لما بيوصل جيري على الفندق، وبسببه ممكن تخسر منظمه الحفلات المحتاله كايلا وظيفتها. لهيك بتوظف كايلا توم لحتى يقضي على جيري قبل ما يخرب اعظم زفاف بيستقبلوا الفندق، زفاف القتل. من هون بتبلش تتصاعد الأحداث. خلينا نبلش بإيجابيات الفيلم. أولاً كانت نقطة إيجابية إنه صناع الفيلم قرروا إنه تكون شخصيات توم وجيري صامتة مثل ما تعودنا عليها، لأنه هي نجحت بهذا الأسلوب. وإذا بتتذكروا الفيلم اللي انعمل بال 92 أثبت إنه شخصيات أفضل تكون صامتة بلا ما تحكي، خصوصاً إنه هداك الفيلم فشل بشباك التذاكر. I'm Tom. I'm Jerry. You talked! في ناس انتقدوا بالنسخة الجديدة للفيلم انه ليه في بعض الحيوانات بتحكي وتوم وجيري لا. بصراحة هذا الانتقاد مش منطقي، لانه بالنسخة القديمة كان فعلا في بعض الحيوانات بتحكي وتوم وجيري لا. يعني مثلا باتش بالنسخة القديمة كان عنده لقطات بيحكي فيها. بس بيخطر على بالي سؤال، ليش عطوا افريكان امريكان اكسنت لباتش وعصابته؟ زمان ما كان هيك. Why don't you be a good little kitty and hand them over before I stop being nice? عسيرة باتش حلو انك تشوف الشلة تبع توم وجيري كلها مجتمعة بالفيلم، الكلب سبايك والبسان الحلوة توتس وباتش وعصابته. لا، وكل شخصية كان لها دخلتها الخاصة مع موسيقى خاصة. تاني إيجابية، رغم الملل اللي حسينا فيه بالربع الأول من الفيلم، إلا أنه حضور توم وجيري
كسر هيدا الملل، خصوصا لما بتبلش المطاردة بين الشخصيتين. وكان حلو الاستفادة من لقطات كلاسيكية خالدة للثنائي، مثل لما جيري بيضرب توم على وجهه بالمكواية، أو لما توم بيضرب الكلب بعصا البيسبول على راسه وانتظار توم ردة فعل الكلب. ثالث إيجابية، المؤثرات البصرية رغم أنها ما كانت قوية ولكن كانت منيحة وأفضل بكثير من السيناريو. جايين للسيناريو بس بالسلبيات. رابع إيجابية، اختيار صناع العمل رسم توم وجيري بشكل 2D كان جيد، وكانت الرسومات والتلوين بشكل منفصل عن باقي الفيلم حلوة، وخصوصا استخدام الظلال كان حلو ومميز. خامس إيجابية، تفاصيل. في تفاصيل إبداعية بالفيلم. بيت جيري مثلا تلفزيون تليفون، والستيريو تبع التلفزيون سماعات ايربودز، المراية هي مراية ميك اب، والتخت مش شاية، طاولة الأكل والكراسي غطي مشروبات غازية، كتير كيوت. لا تفاصيل رهيبة الصراحة، بس لو كنت معهم على طاولة النقاش لما كانوا عم يحكوا بكل هالتفاصيل يمكن كنت ضفت لهم شيء. بنبلش هلا بالسلبيات، رح يكون في حرق خفيف بس مش رح يخرب عليك تجربة مشاهدة الفيلم نهائيا. أولا يبدو إنه صناع فيلم توم اند جيري ما كان عندهم إيمان بقوة توم وجيري وإنهم قادرين يمتعونا على مدار 90 دقيقة، لهيك تمحشوا العديد من الشخصيات البشرية بدون مبرر، حتى إنه ضغط على شخصيات توم وجيري وصارت هي محور العمل، وتم تهميش توم وجيري اللي بنشوفهم خلال الفيلم على فترات متقطعة وقصيرة. حتى بكتير لحظات بننسى إنه الشخصيات الرئيسية هي توم وجيري. صراحة كايلا هي كانت شخصية رئيسية. تاني سلبية، الحوارات بصراحة كانت ضعيفة ومبتذلة، مسحات الممثلين ببعض الأحيان ما كانت كتير بتضحك، وبعض الأحداث فيها استخفاف بعقل المشاهد، مثل المشهد الأول بالفيلم والطريقة اللي حصلت فيها كايلا على وظيفتها. ثالث سلبية، تمثيل. الممثلين ما قدروا يقنعونا بأدائهم، إن كان كلوي غريس موريتز اللي أدت دور كايلا بالفيلم، ولا مايكل بيانا اللي كان خصمها ولعب دور تارنس اللي كان أداؤه سطحي وغير مقنع. كايلا وكلوي كان تمثيلها حلو كيوت راكب مع جو الفيلم نوعا ما، بس تمثيل واضح انه تمثيل، اسلوب كلامها، ردات فعلها، ما بعرف، حاترك لكم القرار لانتم تقولوا بالتعليقات اذا هي طبيعه الدور بتتطلب انه تكون اوفر اكتنج ولا هي ممثله متوسطه الاداء. You know what? Just cut the chalkboard act and tell me what's going on. Okay, you and Jerry have an idea for what? How did you... Elephants. And peacocks. نص هش سطحي، ما في اي تطور بالشخصيات. وبالنسبه للقصص الفرعيه مثل قصه كايلا، قصص فرعيه؟ لا، هي كانت قصه رئيسيه، قصتها كانت مفضوحه من بدايتها وفينا نتوقع كل شيء رح يصير، يعني ما كان في اي عمق. Sorry, nothing to see here. What's... في شيء كان غريب بالفيلم، احيانا الناس الموجوده بالفيلم تنتبه على توم وجيري واحيانا لا، مع العلم بكتير لقطات بيكونوا كتير قراب ومع هيك ولا كانهم موجودين. طيب اذا افترضنا انه توم بسينه وحيوان اليف، جيري شو؟ أنا حسيت وكأنه الممثلين البشر عم يمثلوا بفيلم منفصل عن عالم توم وجيري، ما كان في أي انسجام بين الممثلين والرسوم المتحركة إلا ببعض اللحظات، إن كان من ناحية الألوان أو التصميمات أو حتى التفاعل. آخر سلبية وأهمها بالنسبة إلي هي الموسيقى. بالسلسلة القديمة لتوم اند جيري غير عبقرية الرسم والتحريك، كانت تحتوي على موسيقى عظيمة من إبداع الموسيقار سكوت برادلي، كانت مهمتها التعبير عن حالات الخوف والفرح والانتصار. بالفيلم الجديد الموسيقى حاولت ترافق ردود فعل توم وجيري وترفع من سوية الفيلم، بس ما قدرت تعمل نفس تأثير الموسيقى الكلاسيكية القديمة للسلسلة. بالختام ما كانت أقوى عودة لتوم اند جيري، بس عندي سؤال أنا دايما بطرحه، لما نجي نحكي عمل قديم ردود الفعل دايما بتكون أقصى، لأنه دايما بتكون توقعاتنا كتير عالية، ولهيك سؤالي لكم، هل كان ممكن الفيلم يطلع بطريقة أفضل من هيك؟ أنا بقول إيه، بس ما تنسوا بالآخر هو مش فيلم درامي عميق، توم اند جيري بالآخر. عموما أنا استمتعت بالفيلم، وأكيد وجود توم وجيري كان أجمل شيء بالفيلم بنسخته الحية. إذا بدي شجعكم تحضروا الفيلم فقط لوجود هدول الشخصيتين. تقييمي للفيلم 6 من 10، بس لو كانت القصة أحلى كان ممكن يصير 7.5. هذا كان كل شيء عندي، لايك للفيديو، شير لحدا من أصحابكم بهمكم يشوفوا الفيديو، ما تنسوا تتابعوني على صفحتي بإنستغرام. قبل ما أنهي سؤال أخير، في لقطة بالفيلم كأنها مقتبسة من الجزء الأخير لجيم اوف ثرونز، انتبهتوا لها شيء؟ بشوفكم بالفيديو الجاي، باي.